هيا كيفكم؟ شو الاخبار؟ يا اخي والله انا احبك يا كبس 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 وشيرو، كبس وشيرو، كبس وشيرو، كبس وشيرو، كبس وشيرو، كبس وشيرو، كبس وشيرو. شباب التشير لا يوقف، التشير لا يوقف. هذا نورس هي، وين نورس هي؟ التشير لا يوقف. نورس انا live ها. وينك؟ يلا جاي جاية جاية. يلا افتحي افتحي. كبسوا شيرو، كبسوا شيرو، كبسوا شيرو، كبسوا شيرو. 30,000 لا بس بال live. لا لا لا، share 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 share. كيفكم؟ والله العظيم اليوم لا نزلت story ولا نزلت شيء، كنت ملتهي عم صور لكم vlog كرمال اليوتيوب، فانا اسف. اللي ما شاف vlog لقائي مع نورس، واللي ما اشترك بالقناة، ترى ما ضل يمكن 8000 ونوصل 100,000 باول vlog، متخيلين؟ انتم سفاحين والله. فالقناة بال bio والرابط بال bio كمان، هون تفوت على ال bio على الصفحة هون، تدخل تلاقي الصفحة على اليوتيوب، فتابعني واشترك. ما بعرف انا ما بحب اني اكون YouTuber، بس انتم طلبتوا مني لهيك عم ساوي، فدعمونا يا اخي، انتوا سفاحين. I love you. شو اسم القناة؟ فوت فوت بتلاقيها، ما في داعي للاسم. شباب ال share بس مليون تكبيسة. نورس، شفت العلوي؟ هذا مو حساب نورس الاساسي يا شباب، هذا مو حساب نورس، ما بعرف هذا مين. قلب الاسد welcome حبيبي. شيرو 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 شيرو. عندي سؤال يا زلمة، قل سؤال. قريب على المليونين. ايه ايه، ما ضل 100,000 ونوصل مليونين، ندخل رقم جديد ان شاء الله. شكرا على الدعم اللي عم تقدموه، شكرا لكل شيء. وصلت انا نص مليون امبارحة، وصلت نص مليون، واليوم دخلت نص مليون على انستغرام عم بحكي، واليوم دخلت 565,000. Wow. و vlog اليوتيوب الثاني في لبنان، الاول في تونس، الثاني في ما بعرف وين، في دولة ثانية أنا الثاني فيها، ما بعرف أي دولة. الرابع في ليبيا، الثامن في مصر، المغرب السادس، السعودية الثامن، العراق التاسع. يعني أنتم سفاحين في أكثر من دولة، والله ما عم عددهم. شكرا لكم جميعا عن جد، يعني ما شاء الله من vlog واحد راح وصل 100,000 مشترك، وال vlog راح يوصل مليون مشاهدة. ماذا نحن فاعلون؟ قلون. امجي على لبنان. والله اول شيء بدي اسافر على دبي بعدين على لبنان. يعني جماعة لبنان في مفاجأة. انا نوصل 1 مليار تكبيسة، ما احب هاي الشغلة انه اقعد اتحدى. انا اعطوني اكسر ارقام هون هون هون، اكسر ارقام اكسر، اما التكبيسات انا مالي خص فيها. ارام welcome يا روح اخوك. شو اسم قناتك على اليوتيوب؟ اسمها وائل، بس تلاقوها تلاقوها. لا تطرينك في لبنان ان شاء الله، ان شاء الله انا جايكم جايكم والله جايكم. يا بسم الله. نورس حبيبي وائل، وائل كيفك؟ جبتي العيد؟ والله جبنا العيد. كيفك وائل؟ كيفك نورس؟ يا الله شو عملت وائل؟ شو عملت؟ ما قاعد عم فتحت live. ليش ما فتحنا بجنب بعض نحن؟ لانه الناس اشتاقت انه نطلع جيستات سوا هيك. يلا خلص بكره نفتح لهم live سوا. اليوم شو؟ راح نفوت بالخميس. فلسه خميس، جمعة، سبت، أحد، لسه في 4 أيام. لا لا ما تقوليش والله راح تصير دراما. ليش؟ والله راح تمشي وتتركني يا وائل. لا يا عمري، راجع لك بعد 15 يوم كمان راجع لك، لأنه راح أسافر على إسبانيا وبعد إسبانيا جاي لعندك. إسبانيا في بنات، في بنات، بنات. هو الحياة، انت تعرفي بالحياة الله خلق الذكر والانثى، فعم قول لك انه في بنات في اسبانيا مو بس شباب، عرفتي؟ عم بعطيكي معلومة انه اسبانيا فيها بنات. مو انت ومين رايح على اسبانيا؟ انا وقلاجو وارامو. مين؟ قلاجو موجود يعني؟ ايه. قلاجو هذاك بناوتي، ما لازم تروح معه. شو شو شو؟ والله ما لازم تروح معه. انت مو تثقي فيني؟ لا. بثق فيك. لا. بس ما تروح. طيب خليني اروح بس. لا والله. ليش؟ ما بحب يا وائل. شو طب ما عجبتك ايطاليا؟ انا عجبتني ايطاليا لانك انت فيها. ما تروح اسبانيا، اسبانيا انا ما فيها، يعني مو حلوة. الشباب بدهم يروحوا، طيب خليهم يروحوا لوحدهم. خليهم يروحوا لوحدهم. لا والله عم بمزح، اما ليش هالمشية يا وائل؟ والله بلا بيها. لازم لازم نروح. بدي اسوي سياحة الصيف، ما بدي اياه يروح مايوركا، مايوركا وإيبيزا. إيبيزا. حلو والله، حتى انا ماشية سياحة. ايه يلا امشي، يلا امشي. يلا والله رايحة سياحة. إيه يلا امشي، يلا روحي. يلا روحي. okay راح نشوف. روحي يلا نشوفه. خلينا نشوفك في اسبانيا. ها؟ والله والله اسبانيا حلوة، حلوة اسبانيا. طيب يا اسمعي اسمعي اسمعي، انت مو بتثقي فيني؟ خلاص ليش بدك تروحي؟ خلاص خليني اروح لوحدي اخذ راحتي. لا ساقي ساقك، رجلي رجلك. طيب جيت لك الايطاليا وش بقى؟ خلاص شفتيني بس بكفي. شو شبع الشغلة، لازم تشبعي يعني. انت ليش بدك تمشي وحدك؟ انت ليش بدك تروح وحدك؟ في واحد بدي اشوفه. مين هالواحد؟ ان شاء الله ما تكون وحده يا وائل، ان شاء الله ما تكون وحده بدك تشوفها. لا تعرفيني انا نسونجي شي. حاشا وكل حاشا. انا نسونجي. حاشا وكل. انا نسونجي، سويتيني نسونجي. ليه؟ طيب خلاص خليني اروح. يا نورساي، يا نورساي. قولي. يا روحي يا عيوني يا تقبري عظامي انت. يلا روح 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 روح. بعرف بتاعها، بعرف والله بعرف. لا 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 لا، شو مفكرني؟ شو مفكرني؟ والله رد بالك تونسية راني. وانا سوري. وانا تونسية. لا وانا سوري. ليه والله وانا تونسية. والله نموت عليكم. ارام welcome. نموت عليكم والله. شكرا يا ارام، والله انك كفو يا ارام، انت وعراب والله. يا جماعة كلكم اكتبوا ارام وقلوب. نموت عليكم تونس والله. شنو؟ نموت عليكم اهل تونس. وبنات تونس. يا جماعة نحن ما فتحنا live، يلا سلام. كنا نحن YouTuber، كنا عم نمزح والله. انزل والله العظيم انزل. طيب انت من بنات تونس، انا حبيتك لانه من بنات تونس. طيب بنات تونس نموت عليكم، نموتوا عليكم، قول نموتوا عليكم مو نموت عليكم. شلون يعني؟ يعني شو الاختلاف اذا قلت نموتوا وما نموت؟ شو؟ ما نموتوا مع بعضنا عليهم، لحالك ما تموت عليهم. طيب بنات تونس نموت عليكم. شو؟ والله انت راح تتعبني كثير في حياتي. نقولوا نموتوا، نموتوا عليكم مو نموت عليكم. نموتوا عليكم. صحيح كفو تربيتي. يلا تعرف انك الترند الاول انت في تونس؟ كنت نقولهم. شو احساسك وانت الترند تعرفي ليش انا الترند الاول في تونس؟ ليش؟ لانه بنات تونس تموت علي. يموتوا علينا. ايه والله حتى احنا نموتوا عليهم. جوكر ارعب، جوكر اسد. شباب التشير، التشير بس علوا ال share، ال share، ال share والله بس يصير ال share من بعد. شبيك؟ نورسة، جاي على بالي هاي الأكلة اللي أكلناها، ما بدي نقول اسمها، هاي اللي اسمها عيب. والله طيبة. والله بكرة لتكون عندك. يا أخي I love you. يا أخي I love you too. يا أخي I love you، يلعن أبو اللي مو I love you. يا أخي I love you too، ينعل أبو اللي ما I love you too. يلعن أبو شرف اللي ما بيحبك. والله ينعل أبو شرف اللي ما بيحبك أنت. أيوه والله بكرة لتكون عندك الأكلة. يا أخي شفتوا كيف ليش حبيته؟ ماما. يلا بعدين راح أقول ماما. ما عليكم، ربي يهنيكم انتم، ما عليكم ركم. تعال جولة على الصدام يلا. طيب اسمعي اسمعي، في عندي تحدي ال vlog يوتيوب. okay، انه انا بختار لك ال style تبعك بكره وانت تختاري لي ال style تبعي، نروح على محل لباس ونشتري. okay، لكن كيف كيف شوف شو التحدي لازم يكون، شو التحدي لازم يكون. لكن شو التحدي لازم يكون؟ يلا العب وبعد رح يجي التحدي لحاله. طيب شباب تكبيس من هلا 70,000 بال live، تكبيس من هلا من هلا من هلا من هلا من هلا من غير ما نوصيكم. يلا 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 وعدى بنلعب من غير ما نوصيكم يا جماعة. يلا وريو ايش نجمو نعملو. كبيس يا شباب، التكبيسات هون هون، كبس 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 كبس. وين نموت عليكم يا جماعة، كبسوا خلينا نربحوه. welcome شباب، تكبيس تكبيس تكبيسنا تكبيسنا، اعلى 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 اعلى. ما تقولش اعلى يا وائل، تلعب معايا انا راك. خلاص نحن اعداء هلا بالجو. اعداء؟ اه يا جماعة ورجيوه ورجيوه اثنين نجمو نعملوا يا جماعة. يا اخي بحبها والله، بحبها بحبها يا جماعة. هيا يا جماعة كبسوا. علوا التكبيس، علوا علوا، نلعب على ال double. ايه كبسوا راح ياخذ لي 1 GT يا ون. share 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 شباب، ال share ال share ال share. توثقت، اي والله توثقت يا جماعة. princess welcome يا روحي. شباب على ال double ها نلعب. نورس إيه؟ قل لي ليش ما باركتي لي؟ عن شو؟ ها يا ذهب، جتني سوار الذهب. اي والله صح والله. بس انت حرام حرام الشباب لابس ذهب والله والله. شو هيك؟ X 3. هيا يا جماعة triple. 81 وردة شباب. triple يا جماعة. شو هذا؟ ما بعرف، في العاب نارية او شيء. في compleanno. يلا يا جماعة شباب على triple، ها نلعب على triple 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 triple. ادوله triple لا يروح. thank you thank you نورس. thank you. يلا يا جماعة. ارحب يا جوكر، ارحب ثم ارحب ثم ارحب ثم ارحب ثم ارحب. يا جماعة والله نجموا نربحوا، والله نجموا نربحوا، نحكموه. هذا وائل. هذا وائل. اي هذا وائل. ميمو welcome. انت قلت اعداء. قلت اعداء، رح نصير اعداء. طيب نورس، هلا لو انا تزوجتك okay، وبعد شهر نقول لك نتزوج وحده ثانيه، ليش ما بتخليني؟ قسما بالله يا وائل، قسما بالله يا وائل، اقسم بالله يا وائل، عينيك مش بتهون. يا عمري يا يا ارم شبيك يا اخي؟ يا اخي لاباس؟ صحاب رانا. هذا اخوي، خلاص صاحبي. هذا اخوي انا كمان. المشكل في الأ... في ال... في ال... والله بكره الكسكسي راح جيبه، رد بالك تعطيه منه. خلاص والله ما راح. ما بياكل كسكسي. ايه، نرجع لموضوعنا. نرجع لموضوعنا، ولا عصبني والله. راح اورجيك بكره، قل لي. انا بكره نتزوجك، بعد ما نتزوجك نجيب لك وحده وخلاص. اسمعي، بتخليها. Thank you لودي، thank you so much. اسمعي، تخليها خدامة عندك. انت قوية، انت توانسة قويات، تخليها خدامة عندك. تغري في. Thank you so much لودي، thank you so much والله. معناتها اتركي انت لي لودي. شبيك؟ اتركي لي لودي وركزي معايا. بدك تتزوج؟ اه. واحدة ثانية؟ قل يا عم امزح. لا. قل يا عم امزح. طيب هذا شرع الله، يعني بدك توقفي؟ انا خلاص. شرع الله يا ولدي، لا اله الا الله. هالليلة شبيك يا ولدي؟ قلت لك الموضوع هذا لا. ليش لا؟ ليش؟ لا لا. اعطيني السبب ما اتزوج فوقك، اعطيني السبب يلا. يعني انا ما مو مالي عيونك؟ بلا هلا انت مالي عيوني وانا ما بشوف غيرك، بس يعني لازم اتزوج. شو تتزوج؟ شو بدنا نضل ناكل كسكسي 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 نفس الشيء؟ بدي تجيب لي شيء وحده سوريه تسوي لي ورق عنب. تعرف شو يعني ورق عنب؟ بعرف شو يعني. يلا نجيب، تعرفي شو يعني؟ لا. ايش خذ لك؟ انا حتى الكسكسي ما بعرف سويه. العب العب، ايوه العب. والله اني فاتحه حالي. العب، لا ربحنا ربحنا ربحنا. يعني شو؟ انت اصلا لما تتزوجني راح تصير دائما شبعان، ما راح تجوع. وين اذا كسكسي ما بتعرفي تسوي؟ والله ما بعرف. شو ناكل اندومي؟ طيب راح نجيب ماما تطبخ لنا كسكسي. ايه ماما شو بدها تترك اهلك وتجي احنا راح نعيش في المانيا. لا نحن راح نعيش في ايطاليا. شلون؟ شلون؟ شو شلون؟ ألمانيا تروح مع لغتكم صعبة. المانيا؟ ها؟ المانيا لغتكم صعبة. ما انا شو ما أعمل؟ بحكي الماني، انا ما بحكي الماني. وانا ما بحكي الماني. يلا يجي وأنا بحكي لايطاليا English لعلمك معه وانت ايطالي. تحكي English. You speak English, right? Yes, I speak English. Yeah, so you speak English. That's not a problem. So you're going with me to Germany. No, I will not stay in Italy. It's a shitting city. It's a shitting country. I don't like it. Here يا ودي شبيك؟ انا نعيش لهنا في ايطاليا. وانا نعيش في المانيا. بدك تتزوجيني معي على المانيا، غير هيك ما عندي حكي. يلا. اوف. اوف. والله انت مستقوي. بس قدام ال live، بس قدام ال live. خلاص قولي لي امرك انت وحاضر، بس قدام ال live. بس قدام، لا لا تزودها. حاضر ماشي. يلا. راح نعيش في وائل. اه. والله لا أعيش معك حتى ما بعرف وين، والله حتى بجهنم لا أعيش معك. يا الله البنت شو بحبها يا جماعة. عيد عيد الجولة، عيد تنقل كلب شو بحب. شوف هذا عندك داعم؟ فات أرم عنده يمكن يا جماعة. شباب كبسوا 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 كبسوا. آه يا جماعة. كبسوا يا شباب. تكبيس اعلى اعلى هون هون كبس ثلاث تكبيسات وشيل اصبعك يا روحي، ابوس اصبعك هون ثلاث تكبيسات بس هون. يا جماعة كبسوا، خلينا نفوز يا جماعة. شوف الرقم قديش وصل. شفتوا كيف لما تكبسوا كلياتكم ثلاث تكبيسات شوفوا قديش الخط بيصير 75 ألف بال live ولا واحد يكبس. كبسوا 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 40,000 راكم كبسوا 40,000. شو عم تعملوا هون ولما لا بتكب توانسة كبسوا. صارت صارت شو اسمه بلدان الشغلة السوريين. ليه؟ والله السوريين عندي، والله ما تكبسوا سوريين، والله تكبسوا سوريين، انتو حبايبي. اجا ال double، اجا ال double، اجا ال double غسان ولك، اجا ال double. محمد welcome يا روحي، محمد الاحمد. يا جماعة شو هذا؟ نخسر مرة أخرى يعني. ورد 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 ورد. ليث welcome يا روحي. انت وين؟ انا في الغرفة ديالك. اكلت؟ لا. ليش؟ هلا بعد شوي، بعد ال live راح باكل. شباب ال double ها. من وين راح تاكل؟ شوف شي مطعم ناكل. Thank you, thank you so much. ليث حبيبي thank you. يجي يجي. ميرسي. يا عمري يا امي thank you. النورسية؟ لا. إذا تكون ماشيين في الشارع وإجت بنت تصورت معاي عادي ولا؟ عادي والله، ولا عادي. fans طيب ما بدهم يتصور. ايه ولا عادي ولا عادي. وإذا حضنتني؟ حضنتها وقتها ايدها بكسرها. طيب وإذا سوت حطت راسها على كتفي طيب؟ ليه هيك بتروح معك هي البيت وانا برجع لحالي، هيك بروح لبيت اهلي. وش دخلني انا؟ هي اللي بدها تصور، هي حطت راسها، ايش دخلني؟ انت كل شيء بدها ما مستقوية اللي علي. وانت تخليت تحط راسها؟ طيب بلكي انا كنت مسوي هيك، يعني هيك كنت عم شارد وهي اجت حطت راسها وصورت، انا شو دخلني؟ هذا يعمل روحه بهلول يا ناس. شو كي يوصل للبنات راهو شخصيته قوية، كي يوصل للبنات يعمل روحه دائما مسوي هيك ودائما مسوي هيك ودائما دائما ما في. والله ليش تسوي روحك دائما غايب عن الوجود لما يصير في بنات؟ طيب يا نورس، نورس. هلا مو بس انت بعيني؟ والله انا بعينك اثنين مو بعين واحدة. شو ما شبع الشغلة يعني، ما بتشبعي وحدة خط. لا اثنين. يعني فيها امي. ايه والله، والله معك حق. والله غير امك، وقسما بالله غير امك.